نومتي محمد النونو؟ ايوه نومته. قوليلي، هو جوزك المكفي عمل ايه تاني؟ من ساعة ابوه ما سقط جبل عمي وهو مش طايقني، وشتومة وقلة ادب. قطع لسانه ولا تسألي فيه، يغور في داهية. بنت يا نوارة، هي فرحة مالها؟ مالها يا مرتبور؟ اصلك كنت عندها وشفتيها، واحنا ما نشوفهاش خالص. عيانة؟ حق رايك وكويس. يعني ابوكي مش متخانق معاها؟ مش مزعلها؟ مش ضاربها؟ عادي، مفيش حاجة غريبة. عادي. امال الملكومة دي متسوسة مننا ليه؟ اقعد يا فرحة. نعم يا عيون فرحة وقلبها. عاملة ايه؟ طيبة طول ما نفسك حوالي. تعرفي انك حلوة وانت حبلة؟ برضو حلوة. حلوة كي وانا بطني قدامي زي القمر. يا ريت البت اللي جاية تكون في جمالك. واد يا محمد وحلو زي ابوه. ايش عرفك انه واد؟ دخلت في علم الغيب؟ لا، بس انت عارف عمري ما طلبت حاجة من ربنا وكسفني ابدا. وطلبت منه ايه المرة دي؟ طلبت منه يديني واد يكون راجل من ظهر الراجل. بس الفرق بيني وبينه هيكون كبير يا فرق. حق حيجي وتربيه ويكبر قدامك وتجوزه يا محمد. طب يا ام الواد، طلباتك ايه يا ام الواد؟ طلباتي؟ اه، لتجيب الواد تتشرط. اتشرط؟ ماشي، بس طلبي كبير قوي. مش هقدر عليه يعني؟ مش عارفة هتقدر ولا ما تقدرش. اطلب يا فرح. بس طلبي غالي قوي قوي. لو أغلى حاجة في الدنيا. وعد. وعد يا فرح. طلبي أنت. بس كده؟ هو في أكتر من كده. يعني ما اكتب لهوش حاجة؟ كفاية إنه هيكتب باسم أحسن أبو. مش هيجي يوم وتقول اشمعنى اخواته؟ لو قلت هطلقني. هتعيشي مع محمد بس، مش محمد ابو دياب. يعني لا محجر ولا منظره ولا حاجه. ولو على البحر في الظل هتغطى بشالك وتستر بعينيك. ربنا يحفظك يا فرحه. بس اعملي حسابك بكره عندك عزومه كبيره، لو تعبانه اعملها في المنظره تحت. لا، هم كم واحد؟ لا كتير، 7 8. ناس غريبة؟ لا، ولاد خيري وجودة وكامل وحشوني. عشانك أخدمهم بعيوني. بس تلبس واسع. ها، مرتك لسه ما رجعتش؟ لسه مش عاوزها. ولدك هتسيبه لمحمد أبو دياب؟ يغور هو وهي. يا راجل، تروح تجيبها من شعرها. مش عاوزها. أنا مسافر كام يوم كده وراجع، أرجع ألقاك رجعتها. أنا مش عاوز الراجل ده يمشي كلامه علينا، فاهم؟ ما أنت اللي انسحبت من الانتخابات من غير سبب. يوه، أنا حر أعمل اللي أنا عاوزه. نصيبك أهو. بس عيب كل انت. لا والله العظيم ازعل منك. ايه يقول لي ايه؟ مروان عاوز يترشح في الانتخابات. ومانو لما تكبر رشح نفسك. بس هتعمل ايه للناس؟ هدي لكل واحد في البلد 1000 جنيه. يا سلام، ناجح 100%. ما ينفعش مروان. ليه يا ولد جودة؟ خواف وعيرتجف يمسك سبحة زي ابوه احسن. قوم من على الوكل. قوم حط له اكله لوحده. ما يقصدش حد. قلت لك حط له اكله لوحده هنا. حاضر. يلا. ما تزعلش يا مروان. رشح نفسك وانا هقف جنبك. اجيب لك وكل ايه؟ مش هاكل. حسيس قوي وهتزعل. ايوه زعلان. طب ليه تزعل الناس؟ احنا هنزعلوا بعض ونتصالحوا. يا ابن جودة، يعني اطلع منها؟ لا. تعرف مين اللي ما ينفعش يترشح في الانتخابات؟ انت. ليه؟ لان اللي يقول على ولد عمه خواف ما حدش هيدي له صوته،
ولا هيحترمه. انت ما احترمتش والد عمك صح؟ صح. تاني حاجة، السبحة اللي في ايد عمك كامل دي عايسبح عليها بيذكر ربنا، يعني حاجة محترمة مش عيب. ايوه. وبعدين من كم شهر لما وقعت مع النخلة الجبلية مين اللي شالك ونفض لك هدومك؟ مروان. عمك كامل ابو مروان عمره ما كان خواف، ساكن لوحده بعيد عني عشان مش خواف، وعايصرف على والده اللي انت شتمته من جيبه مش من جيبي زي ابوك وعمامك. ما تزعلش يا جد. انا ما زعلتش، انت زعلت هو. ابو مروان اخو ابوك الكبير، يعني ابوك برضه. صح. وشوف يا ولدي، الكلام العفش عمره ما يتنسي، ولو ما صلحتش مروان هيفضل فاكرها لك، ولما تكبروا هيقف جبالك في الانتخابات. لا مش ضحك. ها علاج اللي عملته ايه؟ يلا ارجع مطرحك. مروان بعد ما تنجح في الانتخابات ان شاء الله خليه بعدك. تكتر علي دورتين يا محمد، ولا شايف ان ولدك اولى بيها من الاول؟ هتسافر متى يا ابو باسم؟ ولا اقول لك يا سياده النايب؟ قولي لي يا ابوي احلى. هتسافر متى يا ابو؟ كمان اسبوع. احضر لك الشنطه من دلوقتي. شكرا يا زهره. فرحان يا ابوي؟ والله يا بنتي ما عارف فرحان ولا قلقان. انا قلت عدم رد الزياره عيب يا فؤاد بيه. سلامتك. الله يسلمك يا حاج. ايه اللي حصل؟ انا اقوم انت تنام؟ ده كلام؟ يا بخت من زار وخفف يا حاج. والله مش عارف اقول لك سلامتك ولا اقول لك معلش على الانتخابات. شرفت يا حاج. انا اديتك بنتي وانت اديتني الكره. بنتي عندي وكرهك في قلبك. سلام. زينب طلع الفرحه. ايوه يا حاجه كامل. خديني معاك، ليا كتير ما شفتهاش. اصلها تعبانه شوي. مالها؟ اسم الله عليها. بطنها وجعها. بطنها من ايه؟ عيا الحريم بتاع كل شهر، بس هي تعبانه قوي يا حاجه. فاهمه يا زينب فاهمه. حاجه طل عليها. الحاجه حالف عليها ما حد يشوفها غير، ولا تطلع ولا تخش. ليه؟ عملت ايه؟ كل شويه يا حبيبتي تحب تجيني، وهو ما يحبش كده. هو كده يقول المره اللي تروح لامها بعد الجواز خليها عندها احسن. طبعه صعب قوي يا حاجه. بالاذن لما اشوفها سلمي عليها. لولا اليمين كنت طلعت معاكي. زينب نعم. شربي يا حاجه سخنه. حاضر يا حاجه.